اقرا ما اقرا، اقرا ما وعلي من قارئ. هاي ورقتين قارئ كله مجال، كله مجال. ورقتي الحمد لله وشكرا ما كله. يا حليوه خليج يا حليوه. غير يجون لك وتاخروا. Let me take my time to say that you more than the finest, babe. We got no time to waste. Let me hold that talk. Oh, so beautiful, no breakups, it's all natural, so no makeup. Feel kinda like I shine. قاري شيء؟ ابد. كل شيء ما قاري انا. بس ورقتين هي مهمة تعال. انا ترى اليوم بس هاي يا معود، هاي. غير المقدمة مال كذا، يا مقدمه ولا مقدمه. لك مال واسام ترى انت. الزهرة. عليك. جيني بالمثاور اللي بعد وين؟ كنت نايم صدق، شنو تقول عندنا امتحان انت ما تستوعب؟ اكيد. شنو قاعد اقرا؟ شنو هالسوالف؟ اقول لك انا قاعد ما ابي احلف مرات الامتحان بدل. تعال يا معود بس اروح انام يا سالم. شو راح الزهرة؟ عسى يا ولد، اقول لك جبت ارقام. اقول لك انا تعرف تعريف صعب ما ينقل وروح الابوي تركي درجه اولى. هسه معدل 89 شلون؟ ساعة كلها هيك تعب. جاوبنا، انا اطلع 85. وخر وخر. انا اطلع 85 ليش؟ القراية وشهر أنت كامل من معدل أخذت 89 وخري. انت من اخذت المساحة طلعت لي. يا مساعد انت ما تعطي المقتاطع. اشياء اشياء هاي دفتري. وخر. ترى مو حكي هذا. شكو؟ اطلع معدل 91 ليش؟ الله ما يرضى ليش؟ عيب عليك، ايش لا تلاسل، ايش لا تلاسل، ايش ودي اسكت انا كلش. شو محاكي؟ حسبي الله ونعم الوكيل. ايش بيك راح تبكي؟ بستة لك طالع بستة، طالع بستة لك بابا، لك طالع بستة. خلك كبير. ايش قد؟ خمسة اليوم محسوبين يا لك بستة طالع لا تتفاجئ، لا تتفاجئ، لا. العام بس قد طلعت؟ 9. 9. هالسنة بس قد طلعت؟ ب8 يا ناجح يرفع ايده، مهندس عين وعينه، ناجح يرفع ايده. سويتوا جاي كراده؟ كراده؟ رحت سيارة ولا تاكسي؟ لا ما نفوت.